بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. في مقعد صدق عند
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان